كان شعور لا يوصف حينما التقت السماء مع الأرض. في أعظم من هيك شيء بقى؟ أنا التقت عندي الاستقبال الرائع مع وجوه طليقة وضحكات وكريمين. نعم العبد ونعم الموطئ ونعم الأرض ونعم ما حوت السعودية، كانت كافية. ونحن في سوريا لم نكن نشعر بهذه الأمور، لكن حينما وطأنا السعودية علمنا ما معنى الملك وما معنى الرئيس وما معنى الحكومة وما معنى العسكر، كله كما يجب وما كأحب الله. ولكن عندنا لا شيء. رأينا الفرق. لكن إني ألاقي حدا من العسكر عم بصلي كان شيء كثير رائع. لما أولادنا يروحوا على العسكرية كانوا يقولوا ما في صلاة، شرط ما في صلاة. دخلت ألاقي عسكر عم تصلي، كانت منتهى الروعة. نعم التطور ونعم البلد، والتقت السماء مع الأرض، والتقت النفوس الصافية مع الله. كلهم رائعين، كلهم. إذا احتجنا لغرض الكل يخدمون، بده يخدمونا. إذا بدنا شيء، إذا بتقولي لحدا جيب لي شبك، بده الكل، يعني رائعة، رائعة السعودية. أبا حامد الغزالي كان يقول: رأيت مسلمين بلا إسلام، وعندنا لا إسلاما بلا مسلمين، وأنا رأيت هنا إسلاما ومسلمين. أي والله، والله أحكي الصدق. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال في مؤمن ما ليس فيه كان حقا على الله أن يسكنه ردغة الخبال. وأنا قلت كما رأيت وكما نظرت. هذه أول حجة لك؟ أول حجة وأول مرة أتي السعودية. حيب من الجميع. طفل إذا شفته بطيب داسة على شيء بتلاقيه بركضوا اثنين ثلاثة بده يقول: ايش بتريدي خالي؟ إذا يعني ايش تريدي؟ نحن بالسوري أنا بقول لك إنه ايش تبين؟ ايش تبين؟ يكون بدي أسأل واحد بيجوك اثنين ثلاثة بيقولوا لك. كثير رائعين، كثير رائعين. مثلك رأيت إسلاما ومسلمين. أي والله.